السلام عليكم، مرحبا بكم في هذه الحلقه الخطيره ديال اليوم. فرنسا صبحات كتدق ناقوس الخطر. الفلاحه صبحوا تيشكلوا خطوره على ايمانويل ماكرون. شوارع فرنسا ولاو فيها التراكتورات غير مشتين والزبل، وفرنسا ولات واحد الدوله اللي خانزه وبزاف. شنو واقع واشنو غادي يوقع؟ واللي كان متبع قناه معلومه كل يوم هذه اشهر ولا هذه سنوات، كنت كنأكد لكم دائما ان المخطط ديال ايمانويل ماكرون واحد المخطط اللي خاطئ، واحد الحوايج اللي تيدير فيهم غادي يخليوه انه يعيش انقلاب. ودابا ايمانويل ماكرون ما بقاش قادر يواكب او يساير الامور بدوله فرنسا. الفلاحه من جهه، المهاجرين الشرعيين او غير شرعيين من جهه اخرى، المسؤولين الفرنسيين والبرلمان الفرنسي والجيش الفرنسي، كلشي ولا تيحمل المسؤوليه لايمانويل ماكرون. ولكن الاخوان، الموضوع ديال الفلاحه في فرنسا صبح تيتكلم عليه الراي العام الدولي، والفلاحه في فرنسا ولاو منوضين الروينه. وكاينين احصائيات كتقول، وهاد الاحصائيات الاخوان احصائيات اللي جد خطيره، والجمله اللي غادي نقول جمله خطيره جدا. الاحصائيات كتقول في فرنسا بعد ما تزيرات الامور بشكل كبير، ولات نسبه كبيره ديال الفلاحه في فرنسا ولاو كينتحروا. نعم، نسبه كبيره ديال الفلاحه في فرنسا تينتحروا، والرقم تيدق ناقوس الخطر. الحلقه ديال اليوم محتاجه لي لايك ديالكم، محتاجه لي كومونتير ديالكم، ومحتاجه البارطاج ديالكم باش توصل لبزاف ديال الناس ويعرفوا شنو واقع. الاعداء ديال المملكه المغربيه الشريفه ولينا كل نهار تنشوفوا واحد تيعاني. وهاد فرنسا باش نكونوا واضحين وضوح الشمس في يوم جميل، هاد فرنسا راه ما تتبركش وتزقى. فرنسا شنات هجومات كبيره على المغرب، او بهاد اللغه حكوا علينا وشنو كنا كنقولوا لايمانويل ماكرون. هادشي اللي تدير فيه راه ما غاديش يدوز لك طريف، وهادشي اللي ولا واقع في فرنسا. شوارع فرنسا صبحات كتدق ناقوس الخطر. الفلاحه ولاو خارجين بالتراكتورات وتيقولوا لايمانويل ماكرون خصك تراجع على بزاف ديال القوانين وتنزل وتصنت لينا ودير داكشي اللي غادي نقولوا لك حنا، ماشي داكشي اللي غتقول لينا انت والحكومه اللي معاك. الفلاحه ديال فرنسا خداو الامر بجديه كبيره بزاف. راه ملي قلنا ان الفلاحه في فرنسا ولاو تينتحروا، راه تيقول لك ولينا كنعانيو. غتقول لي وغينوضوا شي وحدين، سبحان الله، غينوضوا شي وحدين وغيكتبوا في الكومونتيرات اقول لي فرنسا راه الاتحاد الاوروبي باسبور احمر تيحرقوا عندهم تيمشيو عندهم. وهاد الفلاحه منين جايين؟ هاد الفلاحه فرنسيين وعندهم باسبور احمر وشاهبين، وهما اللي هازين هاد الزبل تيشتوا فيه وتيسدوا في اسواق وتيسدوا في شوارع وتيدوروا بالتراكتورات. كيقولوا لايمانويل ماكرون المازوت او ليسانس المحروقات ديال التراكتور خصك تنزل ليا الثمن، راك طلعتي الثمن بزاف درجه ان ولينا تنضربوا تماره تنصوروا 100 اورو تتشاط لينا فيها 10 اورو. جمله خطيره هذه، كلمه خطيره هذه، بان فلاح في فرنسا ولات كتشيط ليه 10 اورو. 10 اورو الا جينا نحسبوها في شهر جايبه 300 اورو. غادي يخلص فاتوره ديال الكهرباء، غادي ياكل منا، غادي يلبس منا. الصحه غتقول لي راه نعم كاينه الصحه، عنده طوموبيل باغي يمشي يدور هو والاسره ديالته غادي يدور ب 300 اورو. غتقول لي يلا راه كاينين اجانب عايشين في اورو، عايشين في فرنسا، راه تيعيشوا كدا وتيجيبوا السيارات ديالهم. اجنبي في فرنسا ما تيخلصش القوانين اللي تيخلص الفرنسي. والفلاح اكبر مضرور في فرنسا،
لان هاد الروينه اللي واقعه راه منوضين غير الفلاحه، راه كاينين بعض الشركات او بعض المصانع او هادشي ما على بالهمش. ولكن فرنسا اللي تقصح بشكل كبير هو الفلاح، تيقول لك من 100 اورو كتشيط ليا منها 10 اورو. والفلاحه صعيب انك تحاور معاهم، لان هاد الناس صراحه بعد ما بحثت ومشيت قريت بشكل كبير لقيت هاد الناس تيعانيو في صمت. وهاد الاحصائيات ديال الانتحار ديال الفلاحه تينتحروا بارقام كبيره كل اسبوع او كل يومين، هذه راه مساله اللي جد خطيره. وايمانويل ماكرون الا ما قادش الامور ديالو هاد الايام كنأكد لكم غادي يكون في انقلاب خطير، لان هاد الفلاحه راه معاهم نقابات ومعاهم احزاب ومعاهم جمعيات وكاينين من الفلاحه اللي مسؤولين، يعني راه غادي يشنوا حرب شرسه على ايمانويل ماكرون. وحنا تنعرفوا ان فرنسا اصلا مستهدفه، وتكلمنا في الحلقات السابقه على رجب طيب اردوغان اللي باغي يبدا يهجم على فرنسا لانه تيشوف فرنسا ضعفت بشكل كبير. وتنعرفوا ان فلاديمير بوتين تيقول لك هذه الحرب اللي دخلت ليها وهذه الروينه اللي واقعه دابا فرنسا هي السبب. يعني ايمانويل ماكرون داك الحساب اللي كان حاسب وديك القوالب اللي كانت فيه ما خرجاتوش، والفلاحه في فرنسا ولاو منوضين الروينه، مظاهرات اللي جد خطيره وبلا ما نتكلموا على القانون ديال المهاجرين. يعني اللي عنده الوراق واللي ما عندوش الوراق في فرنسا ولاو حتى هما تيشنوا هجومات خطيره على ايمانويل ماكرون وسط القبه ديال البرنامج الفرنسي، واللينا كنشاهدوا فيها انقلاب اللي جد خطير. احزاب تتشرق واحزاب تتغرب واحزاب تتحمل المسؤوليه لايمانويل ماكرون. وغادي نقولوا لايمانويل ماكرون اي شخص تيحك على المملكه المغربيه الشريفه او تيحك على هاد البلاد الشريفه راه والله ما دوز ليه طريفه. وانت كتشوف قدام عينك دابا انت وليتي واحد مع الفلاحه، والفلاح الفرنسي يعاني وتيقول لك ارتفاع الاسعار خلانا نعانيو. كيشوفوا الاصدقاء ديالهم تيعانيو صراحه. الفلاح فرنسا ملي ولات كتشيط ليه 100 اورو، من 100 اورو كتشيط ليه 10 اورو في النهار، راه كارثه كبيره. وهذا الشيء خايفينو غير يدوز بزاف ديال الدول الاوروبيه وينتشر في العالم، راه غتكون كارثه بما تحمل الكلمه من معنى. فرنسا بدات كتصيفط اشارات قويه لبزاف ديال الدول الاوروبيه، وملي قلنا ان نايض الحرب العالميه الثالثه راه ما كنتكلموش من فراغ. هادشي راه ما بقاش كيبشر بالخير، هادشي راه ولا تيخلع بهاد اللغه. وفلاح فرنسي يا صاحبي، فلاح فرنسي كان بنادم تتشيط ليه 200 مليون 300 مليون في العام، فلاح فرنسي ولا كيدور 300 اورو في الشهر. يعني راه مساله خطيره. وايمانويل ماكرون بات في النهايه ديالته، والحكومه ديال ايمانويل ماكرون ان فوا شدات الحكم في فرنسا شاهدنا انها دارت بزاف ديال المشاكل ودارت بزاف ديال الروينه. وهذا الشيء الاخوان كنأكد لكم غادي في التصعيد. وهذا القضيه ديال الفلاحه في فرنسا ما تبقاوش تشوفوا غير الفلاحه اللي خارجين، غتشوفوا اشخاص اخرى اللي خارجه بشوارع فرنسا. فرنسا اصبحت تدق ناقوس الخطر، فرنسا كتغرق نهار بعد نهار، ونهايه ايمانويل ماكرون باتت على الابواب. ونهايه الحلقه ديال اليوم تنتمنى انني كنت انا كنت متوفق ووصلت فيها رسائل. نتمناكم تخلونا لي لايك ديالكم لي كومونتير ديالكم وتبارطاجيو هذه الحلقه. كان معكم خوكم اولكم حمزه وتيقول لكم الى اللقاء.